السلام عليكم، كيف حالك؟ ان شاء الله بخير. اليوم اليوم يا بدر، اليوم راح نلعب لعبة ترى. والله بتعرف من زمان من زمان فاقدينكم. والله معلش، عشان في لزقات هنا. طبعا عشان اخوي اخويا كان هذاك اخر مقطع صورته، الحق الكتاب ذاك آخر مرة صورته. كنت بيصور لكن ما لحقت، والصوت كمان. فاليوم اللي بعده كنت قاعد أفكر، بس خلاص بصور بدون سماعة، بطفي المكيف وعلى طول انكبت القهوة على الوير من الجوال، والجوال صار يضغط لوحده، والشاشة صارت كذا مكسورة. أنا أقول هينك يا ابن الكلب. ود قررت ام العافية، ودي الطمه، ود قهرني يا ولد، قهرني. بغيت اموت يا ولد بسببه. قلبي كان انكسر كذا. ف صلحنا الجوال 8 ريال، هو 80 زيد، كسر جواله زيد. سوي فيه. ف الحين راجع لكم تصور لعبة رعب. والله العب الرعب، والله ما ادري هي لعبة، لكن انا شفت الصورة كأنها حاجة كذا. فلا تنسى لك فجر جرس التنبيه، واذا ما انت مشترك اشترك. ويلا نبدا بالمقطع. طبعا ليش السيت اب كذا تغير يا بندر؟ ما تصور هناك ترى السيت اب اللي صور هنا. افتح الباب طيب يا سمسم. ما يمديك؟ خلاص يقول ما يمدي. والله يحك لي. يلا بسرعه. طبعا بدون سماعات لان سماعتي خربانه، زد من اخوي، كل شوي اطيحها. ما عاد اسم اللعبه. اوكي والله شكل اللعب ما عارف، والله ما اعرف انجليزي يا بندر. اوكي هذا اسم اللعبة اللي قدامكم، نضغط على اسم اللعبة. والله ما ادري شو اسوي، بس شفت كلمة جاي، ضغط يا بندر وفلح. اوكي طبعا روحوا اكتبوا هذا، اكتبوا شو اسمه، اكتبوا في التيك توك حساب الترنيل ويطلع لكم. اصور بس ما طلعوا لي، بس كمان كبير. ايوه وش السالفة؟ يقول والله خايف، والله اللي يشوفه يقول هذا الولد. هذه هي اسم اللعبة CALT سلتي اسمها ساكن. ابشر. الريحة والله ريحة فنانة. والله خلاص افيعي. ما عليك كذا جاء كذا صرت بطل عقل. طبعا ما عليك، انا دائما انزل اهلي كذا في الليل، انزل كذا بطل عقل. هذاك ما يجي يا رجال، ما رجلف. اوكي اوكي حنا مدينة. لا تكفى. ايش الله والله عادي. فالله يعين بننزل تحت. صح يوه قبل شوية ما
كذا أسرع. يوه الحين متى يشتغل؟ أقرب أطرف لي. جابك انت، يلا تعالي. الله يلعن شكلك. اسرع سريع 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 سريع. واللعبة والله ما ادري. ياه اوكي تعال. السمكة الخرا هذه قطع، الله يقطع وجهك ان شاء الله. يو سكينة هذه. ودينا المحاسب. زي سافيتش. بعزه نجمة فوقي ما تنشالها، طيري شعري رفرف الجنحان يا ولا القصيد. خلاص يا بنت رشد. هذا مكاني ذكرني. لا يا بندر لا تتكي، صبعي مالي لا تكي لا حول. عم سوي اي والله انا رجعنا. ليش ما ننزل تحت؟ شوف وش في مخارج. والله مت، حرام بالله اني مت. اوكي يقول لي اضغط على بس في جني يا ولد. جني ابوك جني. صلي على النبي. هذا وش يعض هذا؟ شوف انت ما في الوقت. حلم مصيبة. ايوه حي عينك. هاي كيف بالله؟ رجع للحياة. يا دقيقة. يا ربي يا سيجدي. دمرت حياة. مين قال لك هذه؟ دمرت حياة. علي تحني مش قادر يا دمرت حياة. ان شاء الله ما نشوف فوق. اوكي لقينا صفقة. وإذا وصلت فيديو شكرا استمريت معنا. كان معكم مدار الشريعة. سلام في أمان الرحمن. والله عمك يا جماعة زمان من زمان. لا خلاص بعتزل. واضح دربي بعيد وخطرك ما دله. السنين